سلام البنات، سلام خواتاتي، كيف دايرة؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم مزيانه، هانيات، ناشطات، فرحانات. نتمنى يا ربي خواتاتي يكونوا ديما 5 تكونوا فرحانين وناشطين ومع وليداتكم، يعني هانيين ومهنيين. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. قبل ما نبداو هذا الفيديو نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايره المعنويات، كي داير المغال؟ بدينا في العشر الاواخر يا البنات ديال رمضان، الحمد لله والشكر لله. اللي يعني اللي باقا ما بدات تفكر العيد، فنوض اخيتي وفكري لك العيد، شوفي لك الشهيوات البساط اللي على قد الجيب، وكوني اخيتي لاله ومولاتي. واشركم مبروكه. هاد الفيديو يا البنات، شكرا. هاد الفيديو يا البنات يعني غادي نبداوه، شكرا. هاد الفيديو يا البنات يعني غادي نتهاود معاكم فيه بيع وجاله، لان عارفين اختكم العواشر ويعني ويدي غير بوحديتي. الحمد لله والشكر لله. كلشي كيجري في هاد العواشر، يعني كلش يعني الوقت ما بغيناش يداركنا، بغينا نقضيو شغالاتنا وبغينا نكونوا ديما الطوب دي طوب. فالله يخليكم ديما الفوق. قولوا امين يا البنات. شو بغيت نقول لكم بالنسبه لهذا الفيديو؟ بغيتك اخيتي تشوفي الجايه، بغيتك اخيتي تشوفي المستقبلك، بغيتك اخيتي ما تشوفيش غير قدامك، ما تشوفيش باقي 10 ايام في رمضان. خصني نوجد، خصني نكمل رمضان، خصني هادي. فكري اخيتي هادشي خصك تكوني فكرتي فيه قبل. اما دابا خيتي خصنا نفكروا فيما بعد رمضان، خصنا نفكروا في حياتنا، في مستقبلنا. دائما فكروا للبعيد، دائما الحاجه خطوا ليها عن بعد، دائما الحاجه فكروا ليها قبل ما توقع. يا اما الا بقات توقعت يا البنات ف غير صمتوها وسكتوا، كيف ما كنقولوا، غير خليها على الله وصافي. المهم بغيتكم يا البنات تكونوا نتوما وازواجكم مفاهمين على مستقبلكم، مفاهمين على الحويجه اللي جايه، مفاهمين على اي حاجه غادي ديروها في المستقبل ديالكم. اي حاجه بغيتوا ديروها ونويتوا انكم ديروها تفاهموا عليها. اي حاجه مصروف ديال الدار، حويجه غادي نزيدوها في الدار، يعني اي حاجه، خصوصا بالنسبه للمراه اللي كتكون يعني خدامه، يعني كيف ما كنقولوا حنا موظفه. فانت يا اخيتي فكري مع الزوج ديالك من الديبار، يعني من الاول. فكري معاه كيفاش غادي يكون مصروفكم، كيفاش غادي تكون معيشتكم، كيفاش غادي يكون مستواكم، شنو هي الامور اللي غادي ديروا واللي ما غاديش ديروا. يا اما خيتي فين تبقاي حتى تولدي الوليدات، يعني فين تبقى حتى تكثر عليك المسؤوليه. فمن الاحسن اخيتي غير قداو عدي على وجه الوليدات، كيف ما كنقولوا. اي حاجه كتهون. نتمنى ان هاد الهضره ديالي يا البنات وحنا في العواشر، لان بزاف ديال الاخوات خصوصا فين كتجي العواشر كينوضوا المشاحنات ما بين الازواج. لا خصنا نديرو، لا المصروف، لا حوايج العيد، لا الحلوى، لا الصفر، لا فلوس مصاريف السفر الا جينا نسافروا الوليدات. فهادشي كامل اخيتي تفدايه، خصوصا الا كنتي نتي كتشدي المصروف، خصوصا الا كان يعني الزوج ديالك يعني مخلي لك المصروف. اما اخيتي الا كنتي نتي موظفه والزوج ديالك موظف، فكنقول لكم اخيتي هادشي خصكم تتفقوا عليه، يعني قبل حتى ما تتزوجوا. اصلا قبل ما نتزوجوا اجي يا فلان، انا موظفه وانت موظف، عندنا داك البركه، شحال غادي نصرفوا في الدار وشحال غادي يبقى لكل واحد النسبه ديالو يدير فيها ما بغى. داك الساعات كتكنى هذاك مصروف شخصي، كيتكنى هذيك الا بغات ولا الا بغى يدور مع والديه، يعني يعطي حق الوالدين. يعني بزاف ديال الامور باش يمشيو. راكم عارفين الازواج، خصوصا الازواج القهوه، النساء عاوتاني المصاريف الشخصيه، خصني بيجامه، خصني باش نلبس، خصوصا الا كنت موظفه، يعني كل نهار خارجه، كل نهار لبسه، كل مهم داكشي كيبقى
انتيا وياه وشنو يعني وشنو فكرتوا من الاول، شنو علاش اتفقتوا من الديبار، من الديبار علاش اتفقتوا والنقط اللي حطيتوها على الحروف. فهمتوني يا البنات شنو بغيت نقول لكم؟ من هادشي كله ما بغيت لكمش المشاكل والصداع والاكثريه في هاد العواشر. الاكثريه في هاد العواشر ناري بنت خالتي في الصلاه، بنت عمتي ما عرفتي شنو دارت، فين مشات، فين دوزات الفاكونس، العطله ديال العيد، انا خصني نمشي لهنا، انا خصني نجي لهنا. لا خيتي سيري غير على قدك، سيري على قدك وما تعانديش في المخسور. الشيء المخسور من الاحسن، من الاحسن ما تعانديش فيه، لانك تعياي تعاندي في المخسور غادي يجي اللي مسك عليه الله اكثر منك وغادي يخسر اكثر منك. اذا اخيتي علاش انا نتعاند في المخسور؟ نتعاند في المخسور نضر ميزانيتي، نوض صداع مع مول الدار في الدار، وليداتي ما يكونوش هانيين. هادشي كله كيوقع دابا في هاد العشر ايام التاليه ديال رمضان. لا لي فاكونس جايين، لي فاكونس جايين غادي نقداوهم باللي كتب الله على قدنا. عندنا باش نسافروا ما عندناش ما غاديش نسافروا، عندنا باش نمشيو لي زوطيل غادي نمشيو لي زوطيل، ما عندناش غادي نمشيو نكريو دار، ما عندناش باش نكريو دار غادي ندوزو لي فاكونس غير في دارنا. واش فهمتوني يا البنات شنو بغيت نقول لكم؟ وكل واحد كيمشي على قد حاله، نصب غير لهنا وراحة البال، لهنا وراحة البال يا البنات. كاينين البعض لا من الازواج ولا من الزوجات، كاينين الناس يعني اللي ما كتجيهم مهم هو خصو يسافر ولا هي خصها تسافر، خصو يشري حوايج ديال العيد. ما بقاش غير الوليدات الصغار اللي خصهم حوايج ديال العيد، ولاو حتى الكبار كيتعاندوا مع الصغار في حوايج ديال العيد. وكأن هذاك السيد ولا هذيك السيده الكبيره يعني الا ما شراتش في الوقيته ديال العيد راه ما تشريش كاع. واش فهمتوني يا البنات شنو بغيت نقول لكم؟ قداو باللي عندكم وراه اي حاجه ملحوقه فيما بعد، راه اي حاجه ملحوقه فيما بعد. المهم هو انت يا اخيتي تكوني هانيه ومهنيه، ضابطه امورك، ضابطه ميزانيتك. سواء كنتي موظفه الله يسخر الله يجيب التيسير، انت والزوج ديالك تكونوا فاهمين على واحد النسبه ديال المخسور كتخسروها. يعني بحال دابا 50% ديال 50 ديروا نتوما كاع 50% ديال الماندا ديالك و50% ديال الماندا ديالو. هادشي كيتجمع كان يعني كنكونوا منه مخسور ديال الدار. ربما يكون فيه يعني الاقتطاع ديال انكم تشريو دار، ديال المخسور ديال الوليدات. المهم كل واحد كيمشي على قد مستواه وكل واحد مخالف على اخر يا البنات. نعاود نوصيكم ونبقى ديما نوصيكم سيروا على قدكم. كنت يا اخيتي موظفه الله يجيب لك التيسير، سيري على قدك. راكم كتشوفوا دابا يا البنات يعني العالم كله في ازمه العالم كله يختنق، العالم كله في ازمه، وراه باقي انتم كتشوفوا الدول شنو واقع فيها. يعني راه باقي الامور ما مقاداش. فتكايس يا اخيتي على ميزانيتك وغير بشويه عليك، وشدي اخيتي مصروفك غير على قدك وسيري معاه. وإلا لقيتي ما تنقصي من المصروف وتخبعي لدواير الزمان، نقصي اخيتي من المصروف، سواء كنتي موظفه ولا كنتي ربة بيت. المهم كتكوني مكلفه بواحد الميزانيه. لقيتي اخيتي ما تنقصي، نقصي اخيتي والله يجيب لك التيسير. اما الزياده فالزياده غير مراس الحمق. فهمتوني يا البنات؟ زياده غير مراس الحمق. ونشوفوا شويه في الضعفاء اللي حدانا يعني المقربون وهكا يعني، ونسايروا الايام ونشوفوا القدام، نشوفوا القدام ان شاء الله. حتى الا ما خرجتيش اخيتي في هذه العطله راه جايه عطلات اخرين ان شاء الله، وتكون الامور مقاده وما يكونش رمضان ومصاريف رمضان. وخرجي اخيتي وتسارعي ودوري ومصاب غير الصحيحه وطولة العمر اللي يوليكم ولجميع المسلمين. واش فهمتوني يا البنات شنو بغيت نقول لكم؟ ودائما دائما سيروا غير مع السهله، بعدوا على الصعيبه، بعدوا على المشاكل، بعدوا على الحاجه اللي تخسر لكم الفلوس اكثر من القياس. قلبوا على الحاجه اللي يعني نخسروا فيها اقل ما يمكن اخيتي، اقل ما يمكن ديال المخسور. هذيك هي الحاجه اللي تقلبي عليها وتشارشي عليها كيف ما كنقولوا. هذيك هي الحاجه اللي كوني مهم، كوني غاده مع وقتك قد. وإلا لقيتي تصرفي قل من يعني من
قل من المطلوب، صرفي اخيتي قل من المطلوب. وما تعاندوش يا البنات في المخصور، ما تعاندوش يا البنات في الطاوله ديال العيد، في الحلويات، في اللباس، في القفاطن، في المساريه. راه هادشي كله، راه كل واحد فينا كيمشي فيه على قد حاله. ما تجيبوش الصداع لديوركم، المشاكل لعائلاتكم على الخوال الخاوي. هادشي كله خوال خاوي. راه اي حاجه ملحوقه فيما بعد ديريها راها ماشي ضروريه. الا ما سافرت دابا غادي نسافر من بعد، الا ما درت الحلوى ديال اللوز دابا غادي نديرها في العيد الكبير ونوجد ليها ونقد امورها. الا ما خيطش دابا القفطان والتكشيطه يا لاله واش الشربيل والفولار الجديد وداكشي ديال السقلي وحيد بالك، ان شاء الله جاي العيد الكبير. مستبغير الصحيحه وطولة العمر، جاي المناسبات ان شاء الله، ونمشي على قد حالي. سيروا يا البنات على قد حالكم، كان عندكم سيروا على قد حالكم، ما كانش عندكم سيروا خيتي على قد حالكم، ما تعندوش في المخصور. احبكم في الله. نتمنى ان هذه الفكره تكون نالت استحسانكم صراحه وبعجاله. والله يا البنات ما كاينش الوقت يعني باش نجلس هكا في الدار وهذا، وراكم عارفين اصلا انا كندير معكم يعني فيديوهات يعني بداكشي اللي في بالي. العادي في العادي، العادي في العادي، ما كان يعني ما كنتكبرش عليكم، واصلا كل حاجه كتمشي عادي في العادي. كنشارك معكم افكار بسيطه، فنتمنى انها تنال استحسانكم. احبكم في الله، لا اله الا الله. تهلاو ليا في ريوسكم. السلام عليكم.